السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي جريدة ميديا لايف، مباشرة من مدينة الصخيرات. كما تلاحظوا في هذه الاثناء الاحجره و عاجل عاجل من مدينة الصخيرات. كما تلاحظوا متابعي جريدة ميديا لايف، الناس بادين بالحجارة الحجارة الحجاره. كما تلاحظوا هادشي خطير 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 جدا. كما تلاحظوا متابعي جريدة ميديا لايف، خطير. لأول مرة في المغرب. تبارك الله على هاد الشباب وهاد النساء والعيالات وكلكم. أطحن لي المجرمين، هاد الحقاره هادو عباد الله. والسؤال المطروح هو علاش هاد المخزن تبارك الله عليه ما كيستعملش هاد القوة واستعراض العضلات على الافارقة والاجانب والناس اللي كتجي كتكرفس على المغرب؟ علاش ما كيتعداوش على القطاطعي، كيهزوا السيوف قدامهم ما؟